What is this? I'm eating very delicious Algerian food omelette. لهنا خالتي خياتي كما راكم تشوفوا راني نطيب. وعلاش راني نطيب؟ راح ندير لهم frites omelette، نديرها بشوية حار والبصل. درت زوج حبات بصل، وهنا درت واحد 7 حبات ولا frites، وجبت 8 حبات بيض. علاش راني نطيب انا اليوم؟ parce que قالوا لي شافوني شغل ما كليتش البارح، ما كليتش parce que هما يطيبوا بزاف الروز، والروز تاعهم يديروه ناشف، داروه مع البطاطا، داروه شغل ما عجبنيش، ما كليتش بزاف. هيا قالوا لي واش بيك، علاه ما حبيتش تاكل، ما عجباتكش الماكلة ولا كيفاش؟ قلت لهم ايه. هيا قالوا لي مالا اليوم انت طيب، انت دير لنا كاش حاجة من عندك. هيا كي رحت للحانوت شغل ما لقيتش les ingrédients بزاف، ما لقيتش طرشي، طوماطيش شوية غالية بزاف عفايس. هيا خممت قلت مالا ندير لهم frites omelette. شريت البيض وشريت البطاطا كانت عندهم، شريت تاني الزيت، راح ندير لهم frites omelette. وهكذايا déjà غير داق الفريت مقلية برك عجباتي، تسمى نزيد نديرها بالبيض وكاع وكل بصل والدنيا، بالي بلي تعجبهم كاعيتك. donc راني نشارك معاكم من داخل الدار اللي راني فيها، كاع الامورات اللي راني في القرية هذه راني فيها راني نشارك فيهم معاكم. اتهلاو في ال partage وال share و les j'aime و les commentaires bien sûr، وحطونا من بعد نحط لكم كي طيب، قولوا لي اذا نعرف نطيب ولا لا. لا l'équipe درنا هنايا الدفعة الاولى، يلا قولوا لي اذا نعرف نطيب ولا لا. لا frites omelette تشهي الله الله، درتها نص طياب. وهذه الدفعة الثانية كيف كيف راهي طابت، مازال نزيد واحدة اخرى، جات very بنينه تشهي، وكي كلا هو عجباتو من الدار. هذه دوك نزيد الدفعة الثالثة، بنينه بزاف، هاربين عليهم حنا في الطيرة. كيف راهي تشهي ال frites omelette، يا هو يا هو. عندك هذه الدفعة الثانية، ومازالت الدفعة الثالثة. المهم عجباتو هو كي داقها، عجباتو بزاف. قال لي frites. Mister Tara, what is this? I'm eating very delicious Algerian food omelette. Frites omelette. Omelette, yeah. Oh, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Tara. Very good chef. Thank you. Thank you so much. L'équipe عجباتو بزاف بزاف ال frites omelette، donc عجبتهم كامل في الدار، قالوا لي كامل بنينه. ديروا لنا ال partage، ديروا لنا ال partage السي.